Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, le parcours de français de la troisième année d'enseignement secondaire. Donc la séquence numéro 6, rédiger une lettre ouverte. Donc aujourd'hui nous avons une activité de langue, débattre et justifier son point de vue. يعني هنايا ناقش وعطينا الدليل على الرأي نتاعك son point de vue يعني الرأي نتاعك. Donc on va commencer par j'observe et je comprends. J'observe ألاحظ وأفهم. فوريم أدو. هنايا فوريم أدو يعني هنا منتدى المنتديات ديال الانترنت. المنتديات كيتم مثلا لادمينستراتور ديال المنتدى كيحط واحد لو سوجي وكيبدا النقاش، كل واحد كيناقش بالبروفيل نتاعو. دونك هنايا ولا عضو من المنتدى كيمكن حتى هو يحط واحد الموضوع وكيبدا النقاش. دونك لا كيسيون ديال اليوم، كو بونسيفو دي تكنولوجي سكولير، يعني ماذا تعتقدون بالنسبه للتكنولوجيات التي تم ادخالها للمدارس، دونك التكنولوجيات الحديثه. دونك هنايا عندنا ثلاثه ديال الاعضاء ديال المنتدى ديال واحد لو فوريم. لادو يعني كيتكلم هذا الشيء على المراهقه، هذا واحد الفوريم كيتكلم على المراهقه. دونك بروفيل ليلي، عندنا بروفيل ليجوند وعندنا بروفيل زين. هادو ثلاثه لي بروفيل يعني اسماء مستعاره، ماشي ضروري تكون اسماء شخصيه بحال اسماء الفيسبوك. دونك لو بروفيل ليلي دابا غادي يتكلم. دونك هنايا غادي يقول tout d'abord il faut dire que ces technologies sont dangereuses. إذن هنا شنو كنلاحظوا بأنه بدأ في النقاش، بدأ كيعطي الرأي الأول، بدأ كيعطي الفكرة الأولى. يعني أنه هذا مأخوذ من واحد لو فوريم اللي بدات لانترودكسيون. أنا راه ماشي هذه سني با اون انترودكسيون. دونك tout d'abord il faut dire que ces technologies sont dangereuses. إذن أولا يجب القول بأن هذه التكنولوجيات هي خطيرة pour le développement mental de l'élève، بالنسبة للتطور العقلي ديال الطفل. et je n'en vois pas vraiment l'utilité، ولا أرى أن هناك أهمية. إذن هذا بروفيل ليلي يعني بدأ بالرفض ديال هذه التكنولوجيا. je suis tout à fait contre، هنا عطى الرأي نتاعو بأنه هو يعني ضد. هنا كيقول بأنه ضد هذه لا تكنولوجيا هذه. Si l'on remplace les livres par des tablettes، إلا ولينا وعوضنا الكتب بلي تابلت، اللوحات الإلكترونية الرقمية، nous n'aurons plus le plaisir de lire، ما غاديش يبقى عندنا الشوق أننا نقراو. de sentir le papier، وباش نحسوا بالبابي اللي هو الورق، وباش نشموا الريحة ديال الورق. دونك هذا هو لو بروفيل لي هذا الشيء اللي كيقول. إذن هنايا هادو علاش رقمتهم واحد جوج، غادي نحاولوا نكلاسيوهم في الطابلو ديال لاباج 92. دونك غادي ندوزو دابا البروفيل ليجوند. شنو كيقول ليجوند؟ Je pense qu'il faut examiner cette question. La première constatation c'est que. إذن هنا كيقول بأنه هنا هادي حتى هنا غنديرو. دونك إذن le profil légende، je pense qu'il faut examiner cette question. إذن هنا يعني بدأ كيتكلم ليجوند كيقول أننا أعتقد أننا خصنا نعالجو هاد لا كيسيون، هاد السؤال هذا. la première constatation، إذن الملاحظة الأولى c'est que ce serait un délire de rejeter les nouvelles technologies. يعني غادي يكون بعد على القراءة. كيقول هذه ليغ جايه من ديليغ جايه من ليغ، الى رمينا لي نوفيل تكنولوجي، الى تخلينا على لي نوفيل تكنولوجي. كار ils font partie de la vie quotidienne des enfants، لانها تشكل جزءا من الحياة اليومية للأطفال. on devrait plutôt s'interroger sur le temps. إذن هنا خصنا نتسائلوا على الوقت qu'on devrait leur consacrer، يعني كي خصنا نتسائلوا على الوقت اللي خصنا نخصو ليها. ceci veut dire que les enfants passeront plus de temps devant les écrans.
هذا يعني أن الأطفال غادي يدوزوا بزاف ديال الوقت أمام الشاشات. L'apprentissage de l'informatique et des tablettes يعني التعلم ديال الانفورماتيك وديال اللوحات الرقمية je n'ai rien contre أنا لست ضده mais qu'il passe autant de temps devant les écrans. دونك هنايا ولكن يعني كيقول ولكن غادي يحاول يعني لي زابرونون المتعلمون غيدوزوا بزاف ديال الوقت امام الشاشات وهذا غادي ياثر عليهم sur les cerveaux على دونك sur les cerveaux immatures bien connus يعني غيأثر على الجهاز العصبي نتاعهم بصفه عامه. je ne peux cautionner اذا انا هذه القضيه ما غاديش نتغاضى عليها ديال ان الشاشات الالكترونيه غتاثر على الاطفال. دونك هذا هو l'opinion ديال هاد ليجوند. دابا on va voir profil zen. après réflexion il faut reconnaître que يعني بعد تفكير يجب أن نعرف que les nouvelles technologies ont des effets positifs. يعني هذا عنده واحد الرأي إيجابي مع لا تكنولوجي دونك مع لي نوفيل تكنولوجي. إذا التقنيات الجديدة والتكنولوجيا الجديدة عندهم واحد التأثير إيجابي. alors que je suis pour يعني كيقول بأنه في الرأي نتاعو هو مع ليس ضد. car notre monde se numérise يعني أن العالم يترقمن العالم أصبح يترقمن يعني كيمشي لهذا المجال ديال الرقمنة de plus en plus شيئا فشيئا يعني et les enfants doivent s'adapter والأطفال خصهم يتكيفوا مع هذا الوضع لأن مادام حنايا nous tendons vers la technologie vers la numérisation donc الأطفال من دابا خصهم يتكيفوا مع الوضع. en revanche je suis contre ولكن أنا ضد le 100% numérique يعني هذا كيقول بأنه هو ما متفقش بأننا نمشيو في النيميريك 100%. خصنا شوية نيميريك وشوية ليفر. l'apprentissage papier doit avoir également sa place يعني كيقول بأن التعلم بالأوراق والكتاب والدفتر إتسيتيرا خص ياخد بلاصتو كذلك في الحياة ديال المتعلم. دونك هادو هما les trois profils, les trois opinions, les trois points de vue. D'abord, on passe pour répondre aux questions. J'observe le document et je coche la bonne réponse. Ce document, إذن هاد الوثيقة هادي واش c'est une carte d'invitation ou bien c'est une lettre ou bien c'est un forum de discussion. Bien sûr c'est un forum de discussion. هذا يعني هو واحد المنتدى ديال النقاش. ce document s'adresse إذن هذا لو دوكيمون واش هو كي ادريسي يعني يتم توجيهه les adolescents ou bien les femmes ou bien les enseignants. إذن هذا pour les adolescents. شنو الدليل ديالنا؟ لأن عندنا فوريم أدو فوريم أدو. La question suivante, le sujet des documents traite. إذن هذا الموضوع ديال هذا الفوريم وهذا لا ديسكسيون هذه ولا هذا لو ديبا شنو كتناقش شنو كتعالج؟ واش كتعالج لي كونفلي اونتر لي بارون اي لي زونفون؟ واش كتعالج النزاعات بين الاباء والابناء ولا كتعالج لي نوفيل تكنولوجي د ليكول ولا التقنيات والتكنولوجيا الجديده في المدرسه ولا لا فيولونس العنف المدرسي؟ بيان سور كتعالج لي نوفيل تكنولوجي à l'école. Ces personnages expriment leur point de vue en les justifiant, décrivent leur école, racontent une histoire. واش كيعبروا على الرأي نتاعهم وكيعطيونا الدليل وكيدافعوا عليه وكيجيبوا لنا الحجج او لا كيوصفوا لنا واحد المدرسة ou bien كيعاودوا لنا واحد القصة. Donc bien sûr ils expriment leur point de vue. On passe à la page suivante, l'exercice numéro 2. Je relis le document et je relis. إذن هنا لاحظوا جيدا هنايا je relis et je relis. إذن خصنا نفرقوا بين غولي وغولي. هنايا كاين اللي يحسب ليه بأن هنايا غولي يعني خصني نقرا لو دوكيمون نعاود نقراه مرة أخرى. هذا لو فيرب غولير
وهذه relay c'est le verbe relier هي نربط par une flèche les éléments des deux colonnes suivantes يعني غادي نربط selon les profils. Donc حنا شفنا ثلاثه ديال لي بروفيل، شفنا لو بروفيل زين وشفنا لو بروفيل ليلي وليجوند. دونك واحد فيهم دونك غنقراو هادو ديك الساعه نطرحوا السؤال on doit garder l'apprentissage de papier. اذا واحد فيهم كيقول يعني on doit garder يعني خصنا نحافظوا على التعلم بالاوراق. il ne faut pas rejeter les nouvelles technologies. واحد فيهم كيقول ما خصناش نلوحوا les nouvelles technologies. واحد فيهم كيقول les nouvelles technologies sont dangereuses pour les enfants. يعني هاد التكنولوجيات الجديدة هي خطيرة على الأطفال. إذا بيان سور إلا رجعنا لو فوريم كنشوفوا بأن ليلي هو اللي كان ضد الاستعمال. دونك هنايا اون فا غوليي دونك هو اللي كان ضد لي نوفيل تكنولوجي. بالنسبة لليجوند دونك ليجوند هذا اللي في الثاني شنو هذا كيقول بأن il ne faut pas rejeter ما خصناش نلوحو لي نوفيل تكنولوجي. وبينما زين دونك زين هذا اللي في التالي هو اللي كيقول بأن on doit garder les nouvelles technologies. on doit garder l'apprentissage de papier. يعني هادو هما الآراء بثلاثة تاع les trois profils. Donc on passe à troisièmement, je relève les expressions en gras dans le document et je les classe dans le tableau suivant. Donc بالنسبة هنايا introduire le sujet يعني كتعطي واحد المقدمة للموضوع. présenter un premier point كتعطي واحد الرأي الأول ولا نقطة. deuxième point نقطة ثانية. من بعد هادي كلور لو ديبا يعني كتسد لو ديبا صافي كتبلع لو ديبا كتختم. وكاين اكسبريمي ان بوين دو في. اكسبريمي ان بوين دو في يعني كتعطي الراي نتاعك. هنايا دونك غادي نرجعوا رانا رقمتهم في النص باش ما نكتبش ما حيت ما كايناش المساحه. غادي نمشيو لا بروميير فراز دونك اون غرا اللي مكتوبه اون غرا. تو دابور il faut dire que هادي سي اون انتروداكسيون ديال هذاك. دونك هادي غادي نصنفوها هنايا. من بعد شنو غادي يقول هنايا جو سوي تو تافي كونتر يعني هنا عطى لوبونيون ديالو صافي خدا الراي ديالو هو انه ضد. دونك هنايا هادي غادي نصنفوها هنايا. دونك عطى رايه. دونك هذا بالنسبه للبروفيل الاول. بالنسبه للبروفيل الثاني جو بونس كيل فو اكزاميني cette question. La première constatation que اذا هنا عطى le premier point de vue عطى واحد النقطه وهو في الحقيقه يعني هنايا هذه يمكننا نصنفوها في الانتروداكسيون وهذه غتصنفوها ولكن هي مادام اونغرا وحده دونك غادي نديروها في لو بروميير بوين دو في. دونك بالنسبه لا دوزيام فراز on devrait plutôt s'interroger sur. اذا هنا لو دوزيام بوين دو في. دونك لو دوزيام بوين دو في لو بوين. دونك من بعد je n'ai rien contre يعني هنا عطى رأيه واش كونتر ولا بور. دونك مادام هنا اذا هذه غادي تكون هو الرأي نتاعو. وهنايا كيقول je ne peux cautionner يعني بها ختم غلق الموضوع بأنه كيقول بأن أنا لا أتغاضى على يعني لي زيفي نتاع لا تكنولوجي. دونك هنايا غادي تكون هذه يدي. بالنسبة للبروفيل زين après réflexion il faut reconnaître que les nouvelles technologies ont des effets positifs. donc هذه c'est une introduction. donc هذه غادي نصنفوها في l'introduction. هنايا عندنا je suis pour هذا c'est l'opinion عطى رأيه. دونك عطى رأيه دونك هذه غادي نعطيوها هنايا. وهاد لا تخوازيام هنا اون ريفونش هنايا باش ختم وباش بلع وختم لو ديبا اون ريفونش جو سوي كونتر. اذا هذه تروازيام. دونك هنايا عندنا ان طابلو كي كيلكو اكسبرسيون اللي كنعبروا من خلالهم على لانتروداكسيون ديال السوجي باش كنبداو لو سوجي.
كنلقاو tout d'abord كنقولوا nous vivons dans le monde cette question depuis. إذا هذه pour l'introduction. هنايا présenter واحد le premier point, هنا deuxième point de vue, ومن بعد كيكون واحد فاش كتبدا تهضر واحد لونستون كتعطي داك القفله كتبلع دونك كتبلع بها لو ديبا كتعطي بحال واحد لا كونكلوزيون وغالبا كيكونوا فيها مثلا اون كونكلوزيون اون سوم ايتترا دونك فوالا هذا هو tout ce qui concerne هاد لا سايونس concernant l'activité de langue, débattre et justifier son point de vue.